لا تكابر وتقول انك انسان منجز، انت ما انجزت شيء. لا تكابر وتقول ان الناس كلها ضدي، انت ضد نفسك. لا تكابر وتقول هذه افكاري، ما هي افكارك، انت مستعيرها من الاخرين. لا تكابر وتقول ان الدنيا كلها ضدي لانك طيب. الدنيا ما تحارب الطيب، الدنيا تعطي اللي يعطيها. لا تكابر واعترف انك مقصر. غمض عينك، غمض عينك قبل لا تكلمني. حاول تستمع شوي. لا تكابر. الكلام اللي بقوله ترى بيدخل اذنك وعقلك وقلبك. تنمرك مو بعلي انا. النفخة اللي انت عايش فيها ذي مو بعلي انا. انا اعرفك زين، اعرفك عدل، اعرف نفسك، اعرفك من الداخل انت شلون. لا تنفخ علي انا، انفخ على الناس اللي ما يعرفونك. اذا بتتنمر تنمر على الغرب، لا تنمر علي انا. انا نفسك، انا اعرف السر، اعرف انت ليش نافخ، اعرف انت ليش اصلا تفضل تلبس النظارة السوداء، اعرف انا انت ليش حاط رايبن على مكتبك، انا عارف انت ليش تفضل تسكن في مكان بعيد ما تبي احد يوصل لك، اعرف ذي كله. انا عارف انت ليش طلعت من بيت ابوك ما تبي تعيش ويا اخوانك. انا عارف انت ليش التجاعيد صايره في اعلى جبهتك. انا عارف انت ليش شايل الصحين الزرق من الواتساب. انا عارف انت ليش حاط هالصوره في ال profile. اعرف هالنفخه ذي كلها واقدر افشها لك بدبوس صغير، ومو بسنين الدبوس مالي بعد. انت من داخل تشعر انك انت فاضي، واذا ما سويت كذي ما بتحصل شيء. انا قاعد اسمع دقات قلبك. ما بقول لك ترى الا ان الحياة بتعلمك، بسبة النفخة ذي بتتعلم وايد اشياء. حاول تتجاوزها ويكون تعلمك من الدنيا ايجابي مو بسلبي.